السلام عليكم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اليوم باش نعملوا مع بعضنا تشيش بالخضرة، والا تسمى شوربة فريك بالخضرة، مشخشخة بالخضرة كيف ما تشوفوا. أول حاجة خذيت طنجرة، حطيت فيها تقريبا لتر ماء، حطيت فيها لثلاثة أشخاص، وحطيت فيها راس صغير بصل وشوية زيت، وإلا أنا عملت لهنا زيت القديد، كل واحد وش يحب. اي سيدي، رميت فيها شوية جلبانه، قطعت فيها تويكه شوية سناريه، شوية طماطم، وتويكه على عدد الاشخاص. مش نرمي مغارف نتاع تشيش والا شوربة فريك. شوربة الفريك ما تحبلهاش برشا طماطم، donc عملت نص مغرفه طماطم، شوية ملح، شوية فلفل اكحل كما تشوفوا، معناها مغرفه صغيرة، مغرفه صغيرة كركم، كيف كيف زاد حتى الفلفل الاحمر مش برشا، نص مغرفه، ونحرك باش نشوف كل شيء على البارد هذايا، ونص مغرفه ولا اكثر شوية تابل مرحي، وغطيت الطنجره متاعي وحطيتها على الغاز تطيب. وقت اللي يوصل يطيب شوية الشوربة، تبدا هكا تخثار ونحس كعبات الشوربة بداو يطيبوا، نزيدهم شوية معدنوس، تقريبا قطع معدنوس، معناها ربطه معدنوس وربطه. انا عملت سبناخ، كل واحد ايش يحب، نجم ترميه سلق. وعملت هكايا عندي شوية بروكلو حطيته، ومن بعد زدت زاده تابل، ربطه تابل خضراء قطعتها. بعد ما هكا بدات الخضرة متاعي تطيب بالباهي، وانا حطيت قرين فلفل اخضر ونحطو يطيب. توا بعد ما طابت الشوربة متاعنا كما تشوفوا مشخشخه بالخضره، حاجة بنينه برشا. نتمنى تحطوا لنا في التعاليق كيفاش طيبوها.